سلام تعنا هبلنا زغبركم تقاتلتي مدبات ريفوس يوتيوب channel كما يتنحو دلمي بزعبا هلو كنتات هاجرنان أب زباغن أفريكان على منزل رايو زلبو حدش معبالتات زدش حاتير مدب حيزنا نباخم قريبنا لنا كما تروك سافتا مدبنا مسانا خطنحون كتكاتو لنان بخبري نعدم يانا عرقانا وصي سديد الناس ولو جل موركونيا شعو سراويت شعبيا كدانا البسو اعتقوا زفانونا سراويت قبل مچم سمعهم اللهم ازوم نايز موركونيا جنرال ممراخ زولفو جلقد سراويت تمال سراويت ايردرا سراويت تقراي مسوقوايكم كديننا عتيقون انت سديدكم لومي نعون تتسافيكم اتنزغدنكم منتيلو قربتكم قليتكم صدقكم مفلات ايد اللي ندوبلوهم كابانتي ويزارب زلون خيتبلو ازوم امناي تمال كوينات تي دي اف ابغاي وستباله جلقاد موركنيا زلاخو غوتات سراويت كمز نايلومي فانو بحفصو زمارخم زلو خيحفصو نابزي ارتراو نبر سراويت عقبا مسحاتتو زتسبر بينتو بعاچاو رقيعو مواصو غيرو انداغلاغولم أول سعيد أبونيرو يلكم ملسلم اتم تفلطوني اي كغرمكمنيو نتم زيت فلطونغن اتزبلو كاب تزوعلو خمزنقل تحجزكم ليلا تفضلوا ازي نسراوي جولا كم ممرخ انداغلاغلناي أمونغو إرتران إثيوبيان سفينو زلوتري بتي أم ميديا زغبر حلخلخ نمعقانو زكال كوات زيكونه أبايتاغن شاف كينات مبتحو بزحات كزاربو يسمعهم كينات كمت كل غزي نبلو كسارا زختل كوا تخونه حدا غزي كن اب مريتكا اب عد خمتيو كغزا كان زدل حيلي واغا كفيلكا تملسو ناي تفطرو حقي زغون مريت عد بوخا كزمت عينخا ايتتعمد زبل مسلاون مززغيديو زغون هنو ارترا كاب سرعت بلتكنا فريحه زيكونه نتغفطر زغل كساراتات نموحد بزبل بستوسنه ملكعو استفلاليه مدلاوات كتكبر غزي زطلبويو منغسي إثيوبيا ولاون اب ناي كوينات قمنا زلو ايخون ناي اطفي كاطفا استراتيجي كتقام سلازخلكن تنقاقات مغبار ناي بسولات مخانيوم تنتنت بوليتيكا زوبا سامعو ازي غزي ناي ميديا غزي بمخانو سبات يخونو منغسات قدمي باكل مرخابهم وي مووغوم اب ميديا ناي قالات كوينات يم زخفتو ككماد لاينتو دما اتمتخطاخ ناب اكلاو متقع كغزف يغل ابز بزح اوان غن نابزي ستقص درجه كعابيه كغتمي رايو نايسر عسبل تقناهم بتماسالي اب ميديا هليغو اب ميديا كيورده كم زعرف بزحات جبتات ممزاي كاليو بحفشا غن منغسي إثيوبيا مس إرتران خوينات كغطم اب زخلو قمنا زي مهلاو تراي مفلات اغوليو ابتا لومي سنطباوي اول سعيد اغريبوا زلو بروز مملكات كم زكال سرايت بلتقنا نتبه خبيد متقعتي عوت زغونا تفسلو حيلتات فانو فيت نفيت كغطمو بزي مخالو زلو امارزات كتقم كم سغددن زبزحنا بإرترا كم زهدمنيو كفلت تخيل له ازي ببزحي نابدو بإرترا تسقع زاتو كمون عقبا زحتتن سراويت بخمزي اف فيديو زرزلو ملكعيو اقابلا تغيرلو كابزي مردا زكال نغر تهليو اذا حيل زي مسراويت إرترا اي قتمه اي تفاتته اي تمارغه بغتا كفانا املتو ناب إرترا عقبا محتاتو منغسي إثيوبيا معرخ ندي جاف مودا بصيحو ملاوي زراغت سراويت إرترا او دواتون كلو بخمز ملكع عتاو زغبرم كوينات تولي عدا كمي كخوني زبل حتو ملسو قليل كوين يركب اتاب مرخات مراح زلا إثيوبيا ناب إرترا قصات كايدو زخون عينت ورر بهصوص كفشل ازم سراويت زكالهم ام بركاتيم زركبو او اشتاكر حدا طافيوم كاكل مشكور بيت هاجر امودما اب تفتان غزي قدمي تشلفو كامود زدحنم سراويت كخون كمزيكل اقديمم ترديومم سلازي دمايم بخلو زرخبو اغاطامي هيوتهم نمتراف ناب إرترا يدوم كبو تقسيبم دلو منغست بلتقنا كابتا اغاطيمو زلو فاينانساو حطرت نمبلات كاب استفلاليو اكلات توسخ لقح زحتت زلو كواتخونه كعوت غن ايكالن منغست غا نخينات رايزف سوزلو غنزب وغح صبح اين هبه كاينا تبايلو مبرارون مجتات يتقصلو لعلي 1 بليون دولار عدات منغستي زخفللو غزي بمخالو ابي احمد نبالقحتو لوخ بمساد كنوحلو كزراربم كتفتنه تركب غن ملو مفشاليو زحبر زلو سلازي تزبال كينات بوتادراوي بوليتيكاوي دبلوماسياوي قطباون محبراون كورنات قدمو مولعو زفشله كخون كيلو ابي ساعات كله نبارات كيلو ابز تمتل زلو غزي منغس ابي احمد نمن امينيو كينات كخفت زبل حتو ملس زدليو بعبيون حزب إثيوبيا نتخينات يمانا إيدو كهبودي زبل حتوون ملاسي زدلو خين لو إثيوبيا 3000
عمد دحري ممسرات نقسنة أخسوم دحري ودكت نقسنة أخسومون أستاسلست شيح كم ناس هاجر كوينا ختنبر زنحت إرتراخ أكالا كوينا خمس زنحت زترخ ناي حق زي بلو وين انتي تقولوا ناي فترة ترخايو وكان إرتراخ لك إرترا كم تجراي حال بوتاتات ناي سمين إثيوبيا أكل وي مأكل وي ون مولد ناي تي أب مودعتا زمن كن ملدة كريستوسن قداماي شح ناي دحر لدة كريستوس زنبر أوان نقسنة أخصوم مسودب أبدوليس عب السلطاني عب مأكل ناي تشعو زنبر علماو نقدن ناي سلطان مرآياتاتن كم زنبر تيمن قن أخصوم وين نقسنة أخصوم حنسا مسودق دحريو أيتسن كاب موضع نقسنة أخصوم أتعيزو كساب شحنت شعتميتن حمسان كلتن دما إثيوبيا قماقم بحري إرترا ونينا يتفلتن كما قصلتا إرترا فبوس 3 عمت حزبي إرترا 3 عمت تواقيو عبي مسوعة تغفيلو ناس عمنتو أرقاقيسو ناس العلاوي تاقر إرترا كمسرت كيلو عجي تساقم استفلالي سرعتات إثيوبيا ناس عمنت وي هلاوي ناي ناس العلاوي تاقر إرترا زي مقبال سلازي تي غريتشت امونغو إرتران إثيوبيان حدا دليت دي عصف دليت إرتراويان نمسر سوساني ناس هاجراوي هاجر منغستي ناي مهلاو العلاوي جزاتاو ملئنتا زرغاغصت العلاوي هاجر ناي مهلاو دليت إثيوبيا خا وي افتفلالي وانا زمصو جزاتي سرعتات إثيوبيا خا ني إرترا نمغبات وي بإرترا بمغباص العلاوي واننت أفدق بحري ناي مركاب ambition وي انتايتلو حرر تاعتبلو سلازي تجيت امونغو زخلته تراصامي الرآياتاتيو دحريتناي شعن شعتم تنتسعن شمونتن كلتشح اتحسكا كساب ممصا قدامي منستر أبي أحمد ناب سلطان أي كينات أي سلام ديرو إتاب كلتشحن عصرتو شمونتن استفرمي ناي سلامن محزنتن سممع كعا نتي كنتا أي سلام أي كينات وديو من البات نبوزحات تسفى ناي نبار سلام أمونغو إرتران إثيوبيان تسفى ناي متحقازاو زمدناتات أمبيرو يخون أب حيالو جن اتي ثقبر سممع تكالاوي التحزاس لزي نبورو نوي حيث أنحن خون كمتي مس قدامي منستر ملس زيناون بريزيدنت إساياسن زنبر زمدنا مستبلاشوه كينات ناش حنش عتمتين تسعن شمونتن كلتش حزة سعبه إذي أمونغو بريزيدنت إساياسن قدامي منستر أبي أحمدن زت مسرة زمدناون بكرات تكالاون نسل زنبورو من البات نبت مساسالي كونت ناي هواهو كينات كم رحيق إلي زبل تنتانيتات من نيرو حجي إذا تنتانيتات إذا سعر مسلي قدامي منستر أبي أحمد من البات أبتناي كلتشحن تشعتن كلتشحن 10 شمونتن كساب كلتشحن عسران زنبر أوان زنبر زندنا زنبر ودخدخ زنبر أبا سمرامس إيو بريزيدنت ساس أديس أبا خيدو من البات بروتوكولاو قد أزسعني العلاونت نخبرينا يهزبن هاجرن زوارد عجو جوات نيروري إنايو سخاخات مرحنا كابحجي بإثيوبيان إرتران كلت هزبتات يزبل نتكون زي فلت إن داتباح لزقبر زنبري بوقعي أبتبو ستر زقبرو زنورو زمدناتات انتا عين الزرر
ዝርርባት ኸይድ ነይሩ እንታይ ዓይነት ምርድዳኣት ገይሮም ዝፍለጥ የለን ብዝኾነ ግን ሕጂ ብዙሕ ነገራት በጭቕ እንዳበለ ካብ ተፈላለየ ውሽጣዊ ምንጭታት እውን ዝመፅእ ዘረባታት ኣሎ ኣብኡ ከይኣተና ግን ቀዳማይ ሚኒስተር ኣብይ ኣሕመድ ኣብቲ ኣብ ሕዳር ወይ ጥቅምቲ 2023 ፓርላማ ዘቕረቦ መደረ ቀይሕ ባሕሪ ባህርያዊ ዶብ ኢትዮጵያ እዩ ኤርትራ ኣካል ኢትዮጵያ እያ ህላዌ ወይ ዋንነት ልዑላዊ ዋንነት ኣፍ ደገ ባሕሪ ንኢትዮጵያ ባህርያዊ መሰል እዩ ህላዊያዊ ግድነት እዩ ኩነት ናይ ልዑላውነት እዩ ብታሪኽ ከኣናትና እዩ ዝብል ናይ ብሓቂ ታሪኻዊ ሰረት ዘይብሉ ይሄ መንግስት ችግር ውስጥ እንዳለ ማሳያ ይሄ ነው እና ምን አላቸው መደናገጥ ስላለ ፍርሃት ስላለ ከኤርትራ ጋር ጦርነት አናካሂድም ብለዋቸዋል በጣም የሚገርም መረጃ ከኤርትራ ጋር ትተነዋል እንዳትነካኝ አልነካም እንዳትነካኝ አይነት ስምምነት እያደረግን ነው አሸማጋዮች እየገቡልን ነው በቃ አንተም ተው እያሉን ነው አሁን ምን ገጥመው ከትግራይ ብቻ ምን ገጥመው የፋኖ ችግር የለውም ከትግራይ መጀመሪያ ከመታ ነው ይሄ ራሱ ይከስማል ስለዚህ ከኤርትራ ጋር ጦርነት ስለማንገጥም ስጋት አይግባችሁ ለመከላከያ እንደዚህ ላይ ያላችሁ ሰሞን የትላንት ያገኘነው መረጃ ነው የምነግራችሁ ቅጥፈት ነው ይሄ ከኤርትራ ጋር የገባው አንድም ሴንቲሜትር የለም እኔ 100% ይሄ ማረጋገጫ የምንሰጠው ለማጭበርበር ሁሌ ጊዜ ለመግዛት እና ትውልዱን ለማጭበርበር መከላከያ አካባቢ የመደናገጥ ስሜት አለ ይሄ የመፍረስ ስሜት ስላለ ሞራል የመዝቀጥ ስሜት ስላለ እነሱን አይዟችሁ ከኤርትራ ጋር አይደለም ትግራይ ጋር ነው እና አይበጣም ትግራይን ስንመታ ኤርትራ አትቀላቀልም ብሏቸዋል የኔ ግምት ግን እንደዛ አይመስለኝም የኔቱ አይነት ስምምነት እንዳያደርጉ ነው የኔ ስጋት እኔ ፍላጎቴ ነው ግን አብይ ቤቱ እንደ አብይ ሆኜ ባስበው ትላንት እሱ ያደረጋትን እሱ የሰራውን ካልኩሌሽን እነዛም ከሰሩ የኢትዮጵያ ሕዝብ ካሁን ማወቅ አለበት አብይ ያጭበረበረ ነው የትግራይ መነካት የኤርትራ መነካት የትግራይ መነካት ብሎ ያሰቡ ጊዜ ጉዳዩ ተጠናቀቀ